رحلة سقوط الصاروخ الصيني لونج مارش بي 5 وتفككه فوق بحر العرب. قالت السلطات الصينية إن بقايا الصاروخ سقطت بموقع على خط طول 72.47 درجة شرقاً وخط عرض 2.65 شمالاً. وبحسب التلفزيون الرسمي فقد تفكك الصاروخ لونج مارش بي 5 فوق بحر العرب بعد دخول الغلاف الجوي. وأشارت وسائل الإعلام الصينية إلى أن أحداثيات سقوط بقايا الصاروخ في منطقة جنوب غرب الهند وسريلانكا. وأضافت أن بقايا الصاروخ الصيني الطائش سقطت في بحر العرب وكامل مكوناتها تدمرت لدي عودتها للأرض. ونقلت وسائل الإعلام الصينية الرسمية عن مكتب هندسة الفضاء المأهولة الصيني قولها أن أجزاء من الصاروخ لونج مارش بي 5 دخلت الغلاف الجوي في الساعة 10:24 صباحا بتوقيت بكين و2:24 بتوقيت جرينتش، وسقطت في موقع بخط طول 72.47 درجة شرقا وخط عرض 2.65 شمالا. وقال المكتب إن معظم الحطام احترق في الغلاف الجوي. وفي واشنطن أكدت قيادة قوة الفضاء الأمريكية سقوط الصاروخ الصيني لونج مارش بي 5 دون الإشارة لمكان سقوطه.